بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله فعظموها ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب، منها المسجد الأقصى أرض فلسطين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: مسجد الحرام ومسجد الأقصى ومسجدي هذا، أي المسجد النبوي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، إن أرض فلسطين مسكن الأنبياء وقبلة للمصلين، ونبي الله إبراهيم عليه السلام هاجر إلى أرض فلسطين، كما جاء في سيرته: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. ونبي الله لوط عليه السلام نجاه الله من العذاب بعد أن ترك قومه، هاجر إلى أرض فلسطين، كما قال سبحانه وتعالى: ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ونبي الله داود عليه السلام عاش بأرض فلسطين وبنى المحراب، كما قال سبحانه وتعالى: وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. ونبي الله سليمان عليه السلام حكم العالم كله من أرض فلسطين. أرض فلسطين هي مسكن الأنبياء وقبلتنا للمصلين. أرض فلسطين هي أرض محشر ومنشر. وأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى إماما لكل الأنبياء في أرض فلسطين، فعرج به إلى السماوات. لكن الآن نرى هناك أن الأطفال يقتلون، وأن النساء ترملون، وأن الشيوخ يعتقلون، تنهش كراماتهم، وتخرب بيوتهم وديارهم، وتدمر معابدهم ومساجدهم حتى المستشفى. حينما نرى هؤلاء المسلمون في هذه الحالة الحرجة الشاقة، يرتسم على أذهاننا سؤال، ويختلج في قلوبنا استفهام: لماذا هؤلاء المسلمون في انحتات وانهزام؟ الجواب سهل ميسور، وهو موجود في نفس هذه الآية الكريمة. قال الله تعالى في كلامه المجيد: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. فيلزم علينا أن نعمل بمقتضيات هذه الآية لكي يتحقق لنا وعد الله تعالى كما تحقق في الماضي لسلفنا الصالحين. أخيرا ندعو الله تبارك وتعالى أن يرحم عبادك المظلومين المستضعفين في فلسطين ويحرر المسجد الأقصى. أكتفي بهذه الكلمات.